مأساة كبيرة راح ضحيتها 4 مواطنين في ريعان شبابهم، والسبب خلاف عائلي بين أقرباء من عائلة دنهش لم تعرف تفاصيله. حزن وغضب وانتشار عسكري خيم على بلدة قبرين العكارية التي شهدت مقتل كل من خضر وعلي وموسى دنهش بعد أن تطور الخلاف إلى إطلاق نار من أسلحة حربية. الإشكال أدى أيضا إلى وفاة مريم دنهش التي أصيبت بشكل خطير إلى جانب 6 آخرين من عائلة واحدة. أقارب الضحايا ردوا بإحراق منازل تعود لكل من جواد دنهش المتهم بإطلاق النار وأشقائه. خلاف فردي يعني من حوالي 4 أشهر، ولا في هذه الدعايات اللي عم بيقولوا عنها ولا في شيء. كان خلاف وتمادى الخلاف وتدخل أهل الصلح لحل هذه المشكلة، وعني انه ما كانت تقتضي هذا الامر، يعني هذا الخلاف اللي صار لاطلاق النار وهذا والقتل اللي صارت. واليوم تفاجأنا يعني سبحان الله بقتل هؤلاء، يعني دخلوا عليهم وهم عزل، يعني ما معهم لا سلاح ولا معهم شيء، وأدى إلى قتل 4، استشهاد 4 وعدد الجرحى، وهم عائلة واحدة في الأصل وهم أقرباء. ودائما أنا بناشد من هون، بناشد أهل الصلح ولجان الصلح من العشائر ومن إخواننا ومن كل عكار ومن كل لبنان حتى يأتوا ويساعدونا في حل هذه المشكلة، لأنها والله مشكلة كبيرة وغير قادرين على حلها. الفاجعة لم تتوقف عند هذا الحد، فقد توفي والد أحد القتلى إثر إصابته بنوبة قلبية حزنا على ولده. وفي محاولة لاحتواء الموقف حضرت القوى الأمنية وعملت على تطويق البلدة بحثا عن مطلق النار الذي فر إلى جهة مجهولة. وفي وقت تقوم الأجهزة الأمنية بتحقيقاتها لكشف الملابسات، عملت سيارات الإطفاء على إخماد النيران التي اندلعت في الشقق السكنية، فيما تم نقل الجرحى إلى مركز اليوسف الاستشفائي ومستشفى عكار رحال في حلبة للمعالجة.